في واحد الليلة من الليالي كانت واحد المرأة سميتها فاطمة راجعة من السوق، واخا كان الوقت متأخر شوية فقدرات أنها تختصر الطريق وتمشي من واحد الخلا. الناس ديال هذوك القبيلة كانوا ديما كيهضروا على لعنة العكاز واللي كانت في هذيك القبيلة، ولكن هاد فاطمة هادي ما كانش كتآمن بهاد الخرافات، فقدرت أنها تمشي من هذاك الخلا. وفاش كانت غادية بوحدها سمعات شي خطوات كيقربوا ليها، فهادوك الخطوات اللي كانت كتسمع كانوا خطوات اللي ثقيلة ولكن كانت متقطعه بحال شي واحد كان جاي وكيعرج. هذيك فاطمة وقفات وهي تصد وراها، ولكن ما لقات حتى شي واحد كاين وراها، ولكن سمعات واحد الصوت اللي غليظ بزاف اللي خلعها كيقول ليها اعطيني عكازي. فمن تما ضرباتها بواحد الجريه وما بقاش صدات من وراها. الاسطورة كتقول ان واحد الراجل كبير في العمر مات بواحد الطريقة اللي خايبة، ولا كيتقال ان هذاك الخلا ولا مسكون واي واحد داز من تما كيسمع صوته. فهذه كانت واحد الاسطورة من الاساطير المغربية. اللي عجبته القصة ما ينساش like الفيديو ومتابعة.